السلام عليكم، شلونكم بنات؟ شخباركم؟ جيت وياكم بفيديو جديد، فيديو مشتريات المدرسة، ان شاء الله يعجبكم. اول شي بنات اشتريته وياكم، اشتريت هاي الاقلام. هاي الاقلام كلش زينة، ومن تكتب كلش رفيع، وما تكتب، يعني اكو اقلام تصير ما حلوة، تكتب يعني كلش عريض. انا ما احب هيك شي، احب الاقلام تكتب كلش رفيع شوية، ترتب الدفتر. هاي الأقلام كلش زينة بنات، وأنصحكم بيها، كلش زينة. واشتريت وياكم هاي الأقلام همات، هم أقلام جاف، كلش زينة وحلوة، إن شاء الله تعجبكم، وأنا مجربتها، كلش زين وكلش حلوة هاي الأقلام، وكتابتها همات كلش حلوة، كلش حلوة بنات. واشتريت وياكم بنات هذا الدفتر همات. بنات اعذروني، نص الغراض ما اعرف اسعارهن او نصهن اعرف اسعارهن. هذا دفتر مسودة، تكتب بيه بنتي الجدول، شيطوها بالامتحان، الواجب اليومي مالتها تكتبه بهذا الدفتر. هذا سعره ب1000 دينار، كلش حلو ومقسم، مثلا إذا رادت تقسم على شنو، رياضيات، علوم، اجتماعيات، تقسم، كلش حلو. بنات واشتريت وياكم هاي المحفظة، طبعا هي اختارتها، كلش حلوة و cute، تلمع. تعرفون البنات يحبن هاي السوالف، والله حتى احنا الكبار هم نحب هاي السوالف، اللون الوردي واليلمع. راح افتحها وياكم شوفوها من الداخل. هاي سعرها 5000 دينار. هاي سعر المحفظة 5000 دينار، كلش حلوة، كبيرة همات، يعني تخلي أقلام جاف، رصاص، مساحة ومخطاطة ومسطرة. واخذت هذا القلم همات، هذا سعره ب1000 دينار. وأخذت هذا القلم همات، هذا أخوف بابني، ولو ما يخاف هو، هذا هم سعره ب1000 دينار. واشتريت هاي المخطاطة بنات، هاي المخطاطة ماركة ديلي، كلش خوش مخطاطة، خوش نوعية، كلش خوش مخطاطة. اي شي ماركة ديلي اشتروا، والله كلش يعني كلش زين، انا مجربتهن البتي. الوحدة على ربع، اشتريت لها 4 ب1000. واشتريت لها هاي المساحة همات، هاي المساحة على ربع، اشتريت لها ب2000 بنات. هاي المساحة كلش حلوة وتخبل، وما تخلي أثر من تمس، يعني الطفل من يمسح ما تخلي أثر بالورقة، كلش حلوة. بنات راح أوخر أغراض شوية. هنا بنات اشتريت لها هذا الدفتر، هذا الدفتر كلش حلو، هذا أبو 200 ورقة، سعره ب3000 دينار، هذا سعره ب3000 دينار، كلش حلو، ما يحتاج لا تخطيط لا رسم، ما يحتاج لا تخطيط لا رسم. واخذت لها هذا الدفتر مال انجليزي واحد، هذا ما اعرف سعره، اعذروني. هي تحب هذا الكرتون فاخذته على موده. واخذت لها هذا الدفتر همات ابو 100 ورقة، اخذت لها هذا. هذا همات بنات ابو 100 ورقة، كلش حلو. وهذا همات اخذت لها دفتر ابو 100 ورقة. واخذت لها هذا الدرزن، دفتر ابو 30 ورقة، الدرزن مالته ب2.5. هذا أخذته ب2.5. وأخذت وياكم همات بنات هذا الدفتر، أبو 60 ورقة، هم أخذت درزن، هذا سعره ب5000 دينار. وعاملت همات أبو المكتبة، سألته قلت له بيش الدفاتر الدرزن أبو 100 ورقة؟ قال أكو ب8000 وأكو ب7000. أني أجيب لها هيك دفاتر هواية أبو الدرزن 30 ودرزن 60 ورقة على مود بنتي لأن تحفظ بيهن. أجلكم الله. واشتريت هذا الحذاء إلي، هذا سعره 6000 دينار. كلش حلو، ما بي اي شي. واشتريت وياكم هاي الكلية الابني، هاي سعرها 3.5، كلش حلو على مود الدفدانة ورقبته. واشتريت وياكم بنات هاي الجواريب همات، سعرها ب1000. انا هواي اشتري جواريب الابني من نوع ينقع والما ينشفن، تعرفون الشتا وباردة. واشتريت لها البتي هذا الحذاء، هذا سعره 20,000، كلش حلو نازك وما بي يعني شي. هذا شامو ومن هنا مالته جلد، كلش حلو بنات، هذا سعره 20,000. اشتريت لها هاي المسطرة همات، هاي يمكن ب500 لو بربع، لو ب500 لو بربع. بنات وهاي ان شاء الله تعجبكم مشتريات المدرسة مال بنتي وتنال رضاكم. واشتريت لها همات جواريب مال المدرسة، هذا السعر ب1000 دينار، اشتريت لها 2، هذا ب1000 دينار اشتريت لها 2 بنات. واشتريت وياكم همات هاي القمصلة البتي، كلش ثخينة وحلوة، هاي سعرها 25,000، هاي كلش ثخينة تدفي، هاي سعرها 25,000. والكلو مالتها كلش حلو، فيكتها يعني كلش ناسكة وحلوة، هاي سعرها 25,000. بنات ولهنا اجيت وياكم بنهاية الفيديو، هذا اخير شي ال vlog سويته وياكم، ان شاء الله تعجبكم المشتريات وتنال رضاكم. واذا عجبكم الفيديو ادعموني ب like واشتراك، ومع السلامة.